والكرم هذا وراه؟ القهوة حليبه في الطابله والكروكيه هاي ليك. يا صح. يا خو على بالك باللي ما نحبش الكروكي، دير لي الكولو. علاه قلت لك ميلفاي يا خو، علاش دير لي هكا؟ علاه علاه يا تهبلني هكذا علاه؟ هذا واش لقيت؟ ايه حقا عندي واحد l'affaire واعرة نرفدو بها روحتنا. اللي هي؟ كاين واحد الطبيبة عندها ثلاث طوموبيلات تمشي بهم من الدار للخدمة، ماشي ماشيين كاع، فيهم ضرابي خفاف ومقلبين على تراب حنين. c'est-à-dire دوكا هاد الطبيبة تروح للخدمة بثلاثة طوموبيلات، c'est-à-dire لو كان عندها ثلاث مرضى عندها ثلاثة les cabinets. صافي المرض الاول تطلع عنده ال cabinet الاول، واش راك خويا لاباس بخير، داوي تعطي له دواء يروح يجيب في ال pharmacien، بعد يهبط تطلع ال cabinet ال deuxième، تروح للمرض ال deuxième، بعد غير تجي تهبط من المرض ال deuxième تروح لل troisième مات. وحنا واش دخلنا جيبي؟ المهم السومه طرية. كيما الكروكي هذا شحال؟ زعما جرام وصوت تقعد بيا. شحال السومه؟ نبيه oui خلاص مازال ما هضرناش كاع. لا لا ما نقدرش يا خو، والله ما نقدر، والله ما نقدر، اسمح لي. علاش؟ نبداو بزوج وفي affaire كيما هادي ما كاينش اللي ما يعاونكش فيها. شحال عندك؟ 50 مليون. مليحة. واش مليحة؟ دين هادو كريدي سلف مع les familles معاك. بس تعاودها هادي، انا ما ديرش الدين، انا jamais ما دير الدين، فهمت؟ باش تعاودها هادي. يا جيمي شحال عندك ما رحتش للسوق؟ عندي بزاف خو، على بالك la dernière fois شريت البطاطا اللفت والفاكهه، ما نحكيلكش راهي غالية، مانيش نروح من داك، نروح نبعث القفه تاع وتولي وحدها، ما على باليش. نحكي لك على السوق تاع الطوموبيلات. السوق تاع الطوموبيلات واحد 3 سنين هكذاك ولا plus كاع. اخرى اللي راحت لها الخطرة الاخرى اللي جاب لي ربي لارك enceinte كانت كريمة راجل نجيب بعت الطونو jamais ماكس بالطوموبيل، خطيني راح يماك. يا خو هادي occasion ما نراطيوهاش وما كانش يوقف معانا، نضربوا 30 مليون في الحبة. ولو كان يطيح السوق كيفاش؟ ماشي انا اللي مباسي. 206 بقى 206 جيمي ب 20 مليون والله ما يركبها، وب 30 مليون والله ما يركبها، وب 50 مليون والله ما يركبها. بالك طرطق، عطيني ال numéro تاعها. خلاص خلاص. بصح يا خو عندك بزاف ما غسلتش فمك، على بالك dentifrice ماهوش غالي. باش شحال؟ يعني ما كفاش مع هذيك المهبوله، زدتي حتى انت ملي تنوضي صباح وانت حاكمت لي ال portable. اختي سكينة انا حاكمه ال portable باش نشوف les recettes، راني ندير les vidéos نسيتي. كان عطا ربي تروحي تهضري مع هذاك الهم نتاع راجلك ويدير ال dossier تاع l'ADN هكذا باش نتهناو. نتهناو واش؟ لا لا انا قصدي نتهناو من الكرا. جيمي دار dossier وشنو ما دفعوش؟ قال انا الدار نجيبها بدراعي. يا ويلي على ذاك الذراع اللي عنده ويزيد يهدر عليه. Salut mes bébés، بعد ما درنا الماسك راح نخلوه 15 ساعة، 15 ساعة باش la peau تاعنا تطلق روحها، ودوك شوية نوريكم ال résultat. Bye. يا ويلي واش بيه وجهك؟ طيبتي فوقه يا طفله، ربي يهديك، ارحميه راكي حرقتيه. ها خالتي سكينة هذا غير ماسك تاع الببوش وتاع الخيار ينحي les points noirs ويرطب البشرة. يعني حتى بوجغللو مسكين ما خليتوش tranquille. ها حي خالتي سكينة كاين بزاف، كاين تاع القارص، كاين تاع ال betterave، كاين حتى تاع البطاطا. ما تقولي لي jamais درتي الماسك في وجهك خالتي سكينة. لا لا انا موالفه نمسح وجهي بالهيدورات تاع الكبش، قال لك ينحي الحب ويجيب الخطاب للدار. قولي والله صح خالتي سكينة هكا تزوجتي انتيا؟ بصح وحده كيما هذه يا والهيدوره تاع البقري ويا ربي لا تفيد فيها. خالتي سكينة المهم انا عندي ماسك من بعد مور هذا، لو بغيتو تجي ديروه مرحبا بكم. حنا رانا فارغين شغل، هيا نروحوا كنا نلعبوا وخلاص. ماذا بيا انا تاني تنجي. انا تاني ندير. وقتاش راكي هنا انتيا؟ من حكاية البقري. شوفوا ديروني في الحسابه، راح نجيب وسيم من l'école ونجي. عباك باللي في كل مرة تجي عندي العيادة نشوف بلي انت تشبه لواحد، واليوم اكتشفت شكون. خرج لسانك. اينشتاين. بصح هذاك يدير الحس. شوف اول حاجة نعدلوا الجلسة تاعنا لانك في حاله دفاع، لازم استرخاء تام. تلك روحك، تلك روحك. هالا. ثانيا شفيق زهير. شكون هادو ثاني؟ شفيق شهيق زفير. ولاد حومه؟ لا انا ماشي ولاد حومه، شهيق زفير. يقولوا لك. معليش انت علاش جيت؟ انا parce que عندي problème يا اخو. دكتور من فضلك، فضلك دكتور. المهم شوف، problème تاعي c'est que عندي واحد الجماعة على بالك يعيطوا لي، بصح المشكل الكبير واحد ما امني، يضلوا يعيطوا لي، عيطوا لي بيباو لي ديروهم كاع. شكون هذا؟ هذوك الناس؟ بعيد الشر، هبلت شواف انايا. لا لا، تعرف les extraterrestres؟ الفضائيين الخضوره هذوك. صاحبك تحيرني انت، الله يبارك يا اخو. شكون قال لك بلي خضوره؟ نعرفهم، شايفهم في الميكيات، في الاشرطة. المهم اقسم شو عياوني، اي ارواح ارواح ارواح، ما بيش كاع كيفاش ندير، حيروني يا اخو. كي سما الفضائيين جاو عندك وقالوا لك روح تخدم عندنا. ما باش لا directeur ولا هذيك، مازال ما نيغوسيناش. OK، وانت على ما رحتش معاهم؟ بعيدة صح. جبتها يا خو نطير للسمانة. ايه مليح، بصح عندهم transport normalement. لا لا والله ما حلبوني. صح، انت واش رايك تروح؟ عباك باللي الناس مشتاقين حتى ب voyage لتونس، تونس برك انت جاتك حتى الفضاء، مليحة تروح تشم شوية هوا malgré ما كاش الهوا. وين على بالك ما كاش هوا تاني؟ في الميكي، في الشريط الوثائقي. محسوب الروح. انا تبان تروح فرصة ما تضيعهاش. شوف في خاطرك نروح وندير لك dédicace. مليحة. وشنو قبل ما تروح تبعني مليح، لازم تشرب هاد الدواء. عطيني يدك. تاع واش هادو؟ هادو تاع القيا، باش كي تروح voyage ما يجيكش القيا. ايه صح، ولا ربيت صح فيهم، معليش. شربوا قبل الفطور. كاين 4 à jeun. قبل الفطور. ايا OK. ايه صح. ايه صح، زيد لي واحدة مسمار نتايا بعيد. ايه صح، امشي. يعطيك الصحة. الله يسلمك. راني نبيبيلك. دير لي dédicace. الله يطردك. يا دوكا ما كاش الماكلة في هاد الدار يا ربي. النهار كامل les recettes في اليوتيوب، الحالات الاقتصادية سيداتي والاخر، وتخلص علينا بال bouillon. جيمي ما تقوليش كليت. وشنو هذا كي حابة تقتليني انت؟ ماسك تاع الوجه جيمي. والماسك حطيه هنا. تغمى. تقتلي كاع الدنيا. وري نشوفك. يو كي تبين شراك خو. انا شباش؟ لا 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 الشاكيرة هذيك لا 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 لا. جيمي يعطيك الرحمة. يا خو شوف، العشية كاين réunion عيط لهم كاع موالين الدار. D'accord. فهمتي؟ D'accord. وشنو؟ D'accord. هيا خلاص روحي. لا لا ريحي، انا نروح نغسل. اغسل فمك راح. الخير يا سمي. هذا وين تجي انت؟ ريح ريح نسحقك. شكون نتوما؟ ياسين جبت القضيان. على نجيب، ما عندكمش قضيان الفوق؟ ما فهمتش. ياسين واش بيك؟ كيف كنتوا تعرفوا اسمي انايا؟ جيتوا تدوني ما تدونيش انا. سما السيد عنده الحق، ما حبش يروح معاهم، حبوا يدوني انا. عرفتها بلي الفضائيين اكزيستيو. دو مرتي تحب les voyages دوها هي، انا خلوني هنا. بيك تشطح وحدك، انا دايرين masque la peau تاعنا برك. ماسك تاع باش تولوا شابين كيما ياسمين مرتي. مرتي ماشي زعما انا بلا، ماشي زعما تخيلتكم فضائيين، زعما شغل جو هكا في صحن طائر. ما شغل كي شابه في الخضر الخيار جاك شباب. عطي تليفون. Bon يا خو، فتحوا عينيكم، فتحوا ودنيكم، فتحوا كلش كلش. كاين affaire. وانا واش دخلني في les affaires تاوعك؟ شوفي اللي يمشي معايا، mais اللي يمشي رانا في البوس. سامحني. اللي يمشي معايا mais vraiment اللي يمشي، انا لحقنا l'arrêt تقدر تهبط دوكا يا خو. اللي يمشي معايا غير يخرج من الغرقه. هذا هما الرجالة، ماشي كيما شي ناس. راكي تمعني على راجلي. لا لا بالك على جوزيفين. ايوا يا دوك انا في les affaires دخلونا في هذيك راجلك، على بالنا بلي بوبون. دوك ولا وليدها صباح برك كانت منشر فيه. Bon l'affaire هذه كاين ثلاث طوموبيلات والفايده في كل وحده 60 مليون، تقدر تكون 600، تقدر تكون 700، ما على بالناش هكذا. بصح كاين عفسه مقلوبين على طراب حنين. انا حياتي كامل وانا نسمع لهذا طراب حنين، بصح عمري ما شفتو بعينيا. Bon tata فاتحة سكينة كيف كيف خصوني 200 برك، هذا ما كان. جيمي هاك 200، وماذا بك تكثر les affaires هادو تاع 200 ب 60 مليون ملاح شابين. هاك شد ولا غير تشد؟ 200 مليون يا خو، 200 مليون. ما عنديش. ايه لو كان عندي 200 مليون ماني قاعدة في وسطكم. انا مثلا راني في دبي. نرجع ل 200. Bon ديروا عفسه شابه من الاخر هكذا، نشرو طوموبيل وحده بصح وشنو الفايدة تنقص؟ انا نعاونك ب 20. مليحة. انا ثاني عندي 20. مليحة. وحنا ثاني نعطوك 10. 9800. نتوما في زوج خدامين تخدمي في la fonction publique، جاتك la prime de risque هاد الايام تشتري rappel، شفتو عند ال facteur كي جابها لك البرية هذيك، وانت الطبيب تدي الدراهم من الناس. شوف حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. هيا درك والفايده نتاعي وقتاش نديها؟ كي يبيعها. وقتاش تبيعها؟ كي يشريها. قدم لكم هذا البرنامج برعاية تشيزي. رمضان مع تشيزي تعرفوا لها. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما. قدم لكم هذا البرنامج برعاية بالجو بحار. اللي يعرفوا لها على بالهم باللي رمضان في الجزائر ريحته وحدها، فيه اللمة والمعاونة حاضرة، وفيه البنة مع تشيزي دايما. رمضان مع تشيزي تعرفوا لها. جماعة لازم نقيو الكوزينة. نعمي الدهون نقدروا لهم، على بالي راكم عيانين بصح نديروا اليد في اليد ونقيوها نرجعوها تلمع. الطاشات صعب بزاف، وين ما يكونوا نقضيو عليهم ونبقاو ديما واقفين. الخاوة وشنو هي خدمتنا؟ حبس علينا السينما ديالك مع Aigle des Cap Four، درك sur place نفروها. Aigle des Cap Four بالقوة المضاعفة اللي تزيل الدهون وين ما تكون. Aigle سهلة ما تصعبهاش. انتخب منتوج العام للسنة الثانية على التوالي. ياسين وش بيك؟ راك تبان مقلق هاد الايامات. Bien sûr مقلق، كنا في دار يما لاباس علينا، فريجيدار كاين، cuisinière كاين، كلش كاين. دوكا بحكاية الكرا تاعك هادي ما كان والو. دوك نقول لك الصباح جابوا لنا في الخدمة Palais du بحار. شنو هذا Palais du بحار؟ يديروا la vente par facilité. تاع les cuisinières وكلش. Oui مليحة هادي. معليش cuisinière والعفايس هادو تاع l'électroménager فريناها، و les meubles منين راح نجيبوهم؟ كيف كيف par facilité. ثاني خلاص مالا روحي ديريها انتيا puisque جاو عندكم، انا تاع الفايس تاع البنكه ولا ما نروح لهمش خاطيني. Justement يديروا même les particuliers، ça veut dire حكاية la banque والكوارد هادي ما كاش. هادي مليحة. وقتاش نروحوا؟ دوك هيا. في قصر البحار خير واختار وعمر الدار.